هاي جتني 30 ضربة. شوفوا، خلينا نشوف ايش قد تنطينا ال 30 ضربة. يلا مع العلم انا اليوم خسران بس بهاي اللعبة تقريبا 1000 وشوية دولار. 30 ضربة مجانية. يلا يا أخي، همين إذا ضربة ضربة على 1000 1000 عم 30,000، عم على 500 500، 500 ماسة 500 ماسة. يلا هاي 2000 عود مال الجواهر مو هم انطاني. تصوروا حتى ما وصل لل500. لا هسه زينين، حلو. يلا بلكت الله عاد بس 30 ضربة، يعني شنو 30 ضربة؟ اضحك عليها بال2000 وذني. على 2000 اقول زين، رب حظي همينه. يلا تفضل. ما انا طاب ترى ب30,000، الله شاهد. هسه هاي طبتي 30,000 ماسة، طبيت لهنايا لل greedy slot 30,000 ماسة عدل. قد ما ضجت حتى ما اعرف اللب مال الحب، ما ادري شو تسموه انتو. اي شوية هاي نعمة من الله، الحمد لله. اوكي خلينا نشوف اليوم وين راح تصفى ويانا.